بيت ملون وفسيخ وبصل اخضر وخس وبلالة، يبقى احنا في شم النسيم. بس ليه كلهم مع بعض؟ وليه دايما شم النسيم بيكون يوم اتنين؟ من امتى بدأ المصريين الاحتفال بشم النسيم وليه بيحتفلوا بيه؟ كل دي اسئلة دايما بتخطر في بالنا يوم شم النسيم، وانا جاية النهاردة اجاوبكم عليها. كل اجابات الاسئلة دي موجودة في كتاب شم النسيم اساطير وتاريخ وعادات وطقوس للمؤرخ التاريخي عصام ستاتي. بداية كده، شم النسيم هو مش عيد ديني خالص، لا قديما ولا حديثا، هو عيد من أعياد الطبيعة. سؤال هنجاوب عليه هو امتى المصريين بدأوا الاحتفال بشم النسيم؟ فرسميا ابتدى الاحتفال بشم النسيم اعتبارا من 2700 سنة قبل الميلاد، يعني مع نهاية الأسرة الثالثة وبداية الأسرة الرابعة. وفي بعض الأقوال بتقول إن شم النسيم عيد أقدم من كده في عصر ما قبل الأسرات، يعني احنا بقالنا أكتر من 4700 سنة بنحتفل بشم النسيم. بيعرف اسم شم النسيم في اللغة المصرية القديمة باسم شبو، يعني عيد الخلق أو بعث الحياة. وده الاعتقاد المصري القديم بأن بداية الخلق والحياة بدأت في يوم شم النسيم. وتم إطلاق اسم شبو على إحدى فصول السنة المصرية القديمة اللي بتعني الحصاد. القبطي اتحولت الكلمة من شيبو إلى شم وأضيفت ليها كلمة النسيم، وابتدى يعتبرها المصري القديم بداية السنة المدنية، وابتدى بيحددها بالانقلاب الربيعي. كان المصري القديم يحدد ليلة شم النسيم وبداية موسم الحصاد، كان بيجتمع الفرعون والكهنة عند الهرم الأكبر، وأول ما ضوء الشمس وظلها يقسم وجهة الهرم إلى نصفين متساويين، يبقى هنا ظهرت الرؤية وتبدأ الاحتفالات. التقليد ده باين قد ايه ارتباط العيد ده بمعنى الشمس المشرقة ولغز من ألغاز الهرم الأكبر. الرؤية دي بيبتدي يتجه المصريين إلى منازلهم عشان يجهزوا للاستعداد للاحتفال بشم النسيم. ومن ضمن الحاجات الطريفة اللي كانت مربوطة بهذا العيد إن الناس ما كانتش بتنام ليلة شم النسيم عشان تشوف شروق الشمس، وكان اللي بينام وبيجي عليه شم النسيم أو شمس شم النسيم بيبقى إنسان كسول وخبيث. بعد ما المصريين بيشاهدوا شروق الشمس يبتدي يجهزوا للأطعمة المصرية، وكعادة المصريين دايما لازم يكون عندنا أطعمة مميزة في الأعياد. فأهم الأطعمة المميزة في شم النسيم هي البيض الملون والفسيخ والبصل الأخضر والبلانة والخس، 5 أطعمة. ومن الطريف في الموضوع ان الاطعمه دي ما كانتش من باب الترفيه، لكن ليها كانت مقدسات ومعتقدات عند المصري. أول حاجة في ارتباط الأطعمة بالمعتقدات المصرية القديمة هي عددها 5 أطعمة، وده بيرمز إلى خماسية الكف، والأصابع في اليد الواحدة بتسمى الخماسية المقدسة، وبيرمز هذا الرمز في اللغة المصرية القديمة إلى العطاء الإلهي. فدي أول حاجة معانا في الأكلات. بقى نتكلم على المعتقدات المرتبطة بالأصناف اللي احنا بناكلها في شم النسيم، وليه دايما بناكل البيض ملون في شم النسيم. تعالوا بقى نتكلم عن سر اختيار المصري القديم لكل صنف من الأصناف اللي احنا بناكلها في شم النسيم. أول حاجة البيض، اللي احنا ما زلنا لحد يومنا هذا بناكل بيض في شم النسيم، وده لاعتقاده ان البيض هو رمز للحياة أو خلق الحياة من العدم. وزي ما قلت ان المصري القديم بيعتقد ان الحياة خلقت يوم شم النسيم. بالنسبة لتلوين البيض، فالمصري القديم ما كانش بيلون البيض زي ما احنا بنلونه دلوقتي. الحكاية بترجع لأن المصري القديم كان بينقش على البيضة الأماني اللي كان بيتمناها في السنة الجديدة، وكان بيحط البيض بتاعه في سلة مصنوعة من سعف النخيل الأخضر، وكان بيحط السلة دي على شرفة المنزل أو بيعلقها في الشجر المحيط بالمنزل بتاعه، وده علشان الشمس تشرق على البيض اللي عليه الأماني وتاخد بركة الإله رع، وبالتالي تتحقق الأماني بتاعته. الصبح بعد ما الشمس بتشرق على البيض كان بيبتدي يتبادل التحية مع الجيران والأصدقاء، وبيعملوا أول حاجة إن هما بيضربوا البيض أو بيدقوا البيض. فكانت اللي البيضة بتاعته بتتكسر يبقى أمانيه مش هتتحقق، والبيضة بتاعته اللي مش بتتكسر يبقى كده الإله راعي راضي عنه والأماني بتاعته هتتحقق. هنلاقي ان بعض المصريين الظرفاء اللي كانوا يخوف من ان البيضه تتكسر وامانيهم ما تتحققش ويزعلوا جدا ما كانوش بيستخدموا بيضه، كانوا بيستعينوا بحجر شبه البيضه ويبتدوا يلونوه وينقشوا عليه الاماني اللي عايزينها. علشان كده ارتبطت دايما مع الشخص الملاعب والمخادع ده بيلعب بالبيضه والحجر.
بقى بالنسبة للفسيخ والأسماك المملحة اللي بياكلها المصري القديم يوم شم النسيم، فده بيرجع لسببين. السبب الأولاني اعتقاد المصري القديم إن الحياة بدأت من محيط أزلي مائي عميق بلا حدود خرجت منه جميع المخلوقات الحية ومنها الأسماك. وتاني سبب بالنسبة له هو مع بداية الأسرة الخامسة والستة لما بدأ يبقى فيه تقديس لنهر النيل، وإن السمك بيخرج من نهر النيل، فمن هنا بدأ يكون بيستخدم معاه يوم شم النسيم إنه ياكل سمك. طيب هو إيه السر إن هو ياكله سمك مملح ما ياكلش سمك وخلاص؟ ده بيرجع لأن في بعض الوصفات بتقول إن السمك المملح بيعالج بعض أنواع الحميات اللي بتظهر في الربيع، لأن إحنا عارفين إن الربيع عادة موسم الأمراض، وكمان إن السمك المملح بيكون وقاية من ضربات الشمس. والله أعلم. قالوا بقى للعنصر الثالث اللي موجود على مائدة شم النسيم وهو البصل الأخضر. هتقولوا لي عشان الفسيخ، هقول لكم لا. البصل الأخضر كان من ضمن الحاجات اللي بترمز للحياة لدى المصري القديم، وكان بالنسبة له من الحاجات المهمة جدا، فكان بيجيب البصل الأخضر وبيعلقه على الشرف والأبواب بتاعة البيت بتاعته لاعتقاده إن هي بتطرد الأمراض والأرواح الشريرة. وده اللي احنا بنعمله لحد يومنا هذا، بنعلق البصل على البلكونات. ده غير دور البصل الاساسي الاخضر اللي انت لازم تاكله في الفسيخ بعد ما بتاكل قنبله موقوته من الميكروبات والسموم، فبتحتاج ليها مضاد حيوي اللي موجود في البصل الاخضر طبعا، كمان والليمون. واعتقد ان المصري القديم كان بيعمل الحاجات دي، بس هو لسه ما قالناش ان هو كان بيستخدمها عشان الميكروبات اللي موجوده في الفسيخ. بس انا جايه اقول لكم بالموقع هذا ان البصل الاخضر والليمون مع الفسيخ من الاساسيات. بالنسبة للخس والبلالة فكانت من ضمن الأغذية اللي ليها فوائد طبية كتيرة، وفي برديات كتيرة بتقول على مدى فوائدهم الطبية والصحية، وكان بيتم وضعهم على مائدة شم النسيم ده لأن هي كانت من ضمن النباتات المقدسة لدى المصري القديم، وكانت بيبتدي ظهورها ونضجها كان في شم النسيم. أعتقد برضو إن هما كانوا بيستخدموها عشان استخدامهم وأكلهم للسمك المملح اللي ممكن بيكون ليه أخطار كتيرة على الجسم، فكان بيستخدموا معاه بعض الورقيات الخضراء زي الخس والبلالة. والبلالة اللي محدش يعرفها هي عبارة عن الحمص بس بيكون لسه أخضر. سؤال هجاوب عليه، هو ليه دايما شم النسيم بيجي يوم الاثنين؟ يوم الاثنين لشم النسيم ده بدأ مع القرن الرابع الميلادي بعد انتشار المسيحية في مصر. قبل كده كان شم النسيم ما كانش ليه يوم ثابت. احنا معروف ان الاعياد الربيع بتبدأ عندنا من 21 مارس عيد الام، عيد بداية الخلق، الى تقريبا نهايه يوم ثابت. طيب هو بيرجع لليله الرؤيه اللي كان فيها الفرعون والكهنه بيروحوا عند الهرم الاكبر ويبتدي يشوفوا انشقاق الشمس على الهرم. طيب هتقولوا لي ايه العلاقه؟ هقول لكم ان المصري القديم المسيحي كان عنده مشكله في ان هو يحتفل باحتفالات عيد شم النسيم. احنا قلنا احتفالات عيد شم النسيم فيها اكلات زي الفسيخ والبلانه والبصل الاخضر وكل الكلام ده. هياكل فسيخ ازاي اذا كان شم النسيم دايما بيصادف ان هو يكون في ميعاد الصوم الكبير او الصوم المقدس اللي هم بيمتنعوا فيه عن اكل اي حاجه ليها اصل حيواني؟ لأن المصري المسيحي ما ينفعش يعدي عيد مرتبط بالهوية المصرية من غير ما يحتفل بيه، فعشان كده تم تأجيل عيد شم النسيم إلى بعد عيد القيامة، والمعروف إن عيد القيامة دايما بيجي يوم الأحد، فعشان كده شم النسيم بقى يوم الاثنين. كل سنة والمصريين كلهم بألف خير، وعيد شم النسيم علينا جميل.